شنو اللي لمسته من خلال معه؟ والله الدنيا حلوة، الناس حلوة، والوطن باسط. لا حلو، انا ما دام اقدر البس بدله يعني معناها الجو للعيش ملائم للعيش، فجو حلو. شلون يعني لابس بدله جو ملائم؟ يعني حتى ما حد عيب على ما طلع نشاز. اي يقولون اي والله صارت قديمة البدلة، قبل كانت البدلة. لا. الناس تاجرها، هسه اليوم عادي. انا جاي من عمان صار 16 سنة، بس طول السنة لابس بدله، يعني ما اعرف البس تيشيرت وما او ربما يحتاج 10 انزل من وزني، بس العراقيين اكاله، الكتاب اهم من الكباب اهم من الكتاب. قراءة الكتب.